السلام عليكم. شجابك هنا؟ خابرني ابو مريم، قال لي تعال ويا ابو صهيب. صدق تحكي؟ اي والله. زين، اعطيت وعد لاخوك ووعدتني. غدير شلون بيها؟ قلت لك ما اعوفك. الله كريم. اطلع حيدر اطلع. ما وصل؟ بالطريق. ابو زكريا وياه؟ اي نعم وياه. خو ما حس؟ لا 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 ابدا. شيخنا، اني بعدني متمسك برايي. ابو صهيب ما عنده اي شيء، واكو سوفين. اتمنى يطلع كلامك صح. هسه يجي وشوف. ايه يجي، ايه يجي. اقول لك، شلون نقدر نتاكد الخبر ما وصل للخليفة؟ ابو يمان مسيطر على اكينو، والخبر عنده فقط. ومن يضمن؟ شيخنا، ليه هسه ابو اسامة ما بين من عنده اي شيء، ومثل هيك موضوع ما يمر مرور الكرام عندهم. اقول لك، اذا الخبر ما واصل شلون نقدر نسوي شيء نخلص برقابنا؟ ايش تفكر؟ ندفن القصة بمكانها. لحظة لحظة، يعني مع ثبوت الموضوع على ابو صهيب لو بوضعنا الحالي؟ بالوضع الحالي اني راسي راح ينفجر، راح اطب ارتاح شوية بين ما يوصل. ما تجوز النسوان. ابو حروف، انا ابد ما مرتاح، احس اكو لعبه. ابو كرار، انا جبت تحترم هذا الموضوع، انا قافل النقاش بيش سوالف، قراري واحد ما يتغير. امي تدري بيها ايش قد متدينه وتخاف رب العالمين، خيرتها بالمكان. شو تقول؟ اخابرها وتاخذ لنا خيره. دعت امي، الله يحفظها لك. براحتك حيدر، خابرها. الو، ها يمه شلونك؟ انا بخير يمه. يمه طالعين بواجب ومحتاجين دعائك فدوه. ونريد من ايدك هاي الحلوة بس تاخذينا خيره. يلا من تكملين اتصلي علي. انتظرك. حبيبتي حبيبتي، بالسلامة بالسلامة. بس اشوف شلون خيره امي بالمضبوط. حبك.